نحن هلا على جبال القلمون على ارتفاع تقريبا حوالي 2000 متر عن سطح البحر. الجو هون بعز الصيف بارد، لطيف جدا. هون منطقة مشهورة كثير بزراعة التفاح، الكرز، المواسم هي اللي بتنزرع بهي المناطق مثل ما شايفين. الجو هون بجنن، كثير لطيف وحلو وبارد، والمي هون كثير لذيذة ومنعشة. نحن هلا على جبال القلمون على ارتفاع تقريبا حوالي 2000 متر عن سطح البحر. الجو هون بعز الصيف بارد، لطيف جدا. هون منطقة مشهورة كثير بزراعة التفاح، الكرز، المواسم هي اللي بتنزرع بهي المناطق مثل ما شايفين. الجو هون بجنن، كثير لطيف وحلو وبارد، والمي هون كثير لذيذة ومنعشة.